سلام تعنا يبلنا كبرات تملكتي تلفزيون تግራይ እንሆ ነዝዕለት ናይ ሰዓት ሓደ ዜና ሒዝና ቀሪብና ኣለና ዜናታት ዝዕለት ብምራህ ንስፋዝ ጋዓስበይ መዳም ቋንቋ ለምሳይ ሓጎስ ምስ መላእ ሰሙያ ስቱዲዮ ቴሌቪዥን ትግራይ ምሳኹም ጻንሕት ክልወና ሳም ወዳታ ንምክትታልኩም ዓዲመ ነፍሰላማይ ዜና ክሰግር ካቢኔ ምምሕዳር ከተማ መቐለ ብኤሌክትሪክ ዝሰርሓ ሰለስተ እግረን ተሽከርከርቲ ናብ ከተማ ኣቴን ሕብረተሰብ ንኸገልግላ ሎሚ ዕለት 21 ወርሒ 7 2018 ዓ.ም ውሳነ ሕሊፉ بإلكتريك سرعة شكركرتين أو كتما أتين حضرت سبز جلجلال وكنتات نكهلو كابيني من محدار كتما مغلا كم زو سنة حلفت بيت صحفة من قدين مقو عزيان كتما مغلا ويزورو حياة كدر بسلكي مس أونلاين دوتا بزنبرا نتساني حيت حابيران اللو نهزبي بزتعم فسات ترافيك بزحلوه بزتات أنع من قدي تنتشكر كرتيز أتوالو بوتاتات تفليوم تنتس يروملوز بلا ويزورو حياة كدر نكل تنت حموشته كيلومترو 10 حموشته أرشي حموشته كيلومترو 10 أرشي كاب حموشته 7 كيلومترو دما 20 حموشته قرشي ثمن واقع كم زوج اللو منبرهن اللو زرزر مبره وسانه كابيني من محدار كتما مغله صباح علاوي كم زقبرن نعو صعيبون بإلكتريك سرحات شكركرتين أو كتما أتين قلقالوت كم زجمران أفليتن اللو بمنجشتي إثيوبيا كابستنبر كلكلان عصوان نموصا بهراو حدنتن ودابتاتن متنخار كم زدلي من محدار زوبادو بتግራይ ገሊጹ ሃፍቱ ብስራት ዝላሆ ጸብጻቢው ገብረ መስቀል ኪሮስ كاب ورداتات أوفلا زاتان كتما كورمن زتوكلو عبيت عدي مراحت هيمانوت من عسين دكانسيون أب مواصو تقراي أمريكتهم مس محدار زوادو تقراي زاتيوم منجس إثيوبيا أب عصو زركو تمزابلتي أقام ممكن مفتاح كلكلاتات بجت ندادن مدحانيتن بموساخ حزبي بصراحتك سأنت يسرح بمهلاو نتشرحن مكات أخل مدلات مقبار كم زدلي إتو منبرتي يزاربو عابزا وشتنا مجمرا نصرا صارينا لافتو مخدخن عاتي لاو كل خلطة عبزي ورد ديمقراسيون عاتا غاما كنفلطو لنا ناخد تمزابا لا يتملا سالي انه هزبو قول هو العب ستيسوني انه هزبو يقزاو هندي شكرا قحو حيد انه ازي لا مالتيو اما راود انه وقلنايو اكين دايدو انه هندي جنابي مليار سمع لنا شعب انا تقول عزاولو سليكو سمع لنا يينا ازي يوم دون ملسي ازي يوم دون لابتهم نملسومي لا إثيوبيا قرط صلاس شعبية تجري كبهت الله لولده على حماق سنة يسلل لإثيوبيا على إثيوبيا حجرنا مسلم كين نبر لخن تفتح ولده حزوه كراسه يدقم لي يوسخ لي خندزي جنرال دي سوا أخي خندزي جنرال فنت كامر حسدان أخي يخوني حزب تجري أو قدنا لسلفه حدا جنرال بعوتي نمكيتي بوانا من كان ده بجنزة بتراي بمعراي بالحم قالوا ولا بهوتنا نمكت أنا بزاي زبلة زاي اللي نايتسرحنا أنت راكبتي ولا ولدت زالك كده ما يحز حلف بيت صحفة من العالم مدابن محدار زوادو تقراي عيتا تسفاي كيدانو كاب كلتشن 13 عامة مرت جميرو قبل الحزب تقراي سنتاي فصم زلو منجس إثيوبيا حزون داقم ورارن مفصام وتدراو مدلاو يقبر بملاو نتأكي تقبار مكات بيراو حدنت متنخار عقداسي يبلو كل كلاتات كان بحدش جمير ومني ناب تقراي ندادي من حديث كيات نايس رحتنياتات ما هي خيلك جنزيف وتدراو مدلاو تقبر يترفدو تفانا قلت بلوسوس يترفدو لعلاو بزاعت مريتنا فبالناسي داقم كورنا داقم انت تبتقراي يفتصم جنزيف وتدراو مدلاوات يقبرلو نهلونا خنبل انمكتو مخته حادنتي زلينا حدنتي وسانايكم تخكلي وانم حدار زوادو تقراي ايتا زناو غرمتن من قلص اقمات حزب تقراي نزخونه سرعات ببقعت مكات وخل مدلاو مقبار كم زدلي ابريهم تنزل ولا نغرات لا دمطفا ملسو خلوطين يحزل صلاي زي ان مكتينا نبل نحسلام كوين صبو سي لافتن صقمات مفتح قناتينا نحسلام كوينو برغصينا ديفتح صقم يله زودم زي زمنغس زي تعاينت صقمات فتحو لقدميت كم يوصل كلهم يفضوا لا يتفضوا بجونسايداو كينات زعنو تكالات وهابت اغلغلوت مليس كان مصغانن نمهناص اندما فلما زتامامن سلام مرغاص وسان مخانون كم محدارون اذن اختبار بتخرت يسرحلو الله يلوم ايته زناو غرمدن መንግስቲ ኢትዮጵያ ዝገብሮ ዘሎ ክልከላ በጀት ነዳድን ጽዕንቶ ከም ዝፈጠረሎም ነጋዶ ከተማ መቐለ ሓቢሮም
መንግስት ኢትዮጵያ ናብ ትግራይ ዝግባ በጀት ነዳድን ክልእ ክዝሓትቱ ቶም ነጋዶ ፀገማት ትግራይ ብዘላቕነት ዝፍትሑ ግና ሓድነት እንትጠናኸር ኢሎም በላሽ ፈራው ዘራሪቦም ሎ ስዒቡ ኸርብ እዩ ትረጋዳይ ብጣዕሚ እዩ ፌደራል ብጣዕሚ ዝሃስየና ዘሎ ማሕበረሰብ ደኺሙ ንዓርሲ ህዝሲ ሰዓት ነዳዲ ማኪና ብሰሙንቱ ሸይጠለኹ ሃይለ ክሸይጠ እያ ማለት እዩ ረዮ እቲ ክልከላና ነዳዲ ይኹን ና በጀት ይኹን ጠቕላላ ኣብቲ ማሕበረሰብ ትግራይ ብጣዕሚ እዩ ጎዲእዎ ዝርከብ ካልኣይ ፓርቲ ዕፅዋ ይኽባኢና እኒኢና እቲ ሰብ ዝነበሮ ሃፍቲ እናሰኣነ እናደቓቐ ኢሉ ኸድሉ ብጣዕሚ ካብ ሕብረተሰብ ነጋደ ወፃእ እውን ሕብረተሰብና ኣብ ከቢድ ኩነታት እዩ ዘሎ ትልግቦ ናይ ድጎማ ናይ ትግራይ ክልኣኸሉ ኣሎ ምክንያቱም ኣብዚ ኣብ መቐለ ሕዝቢ ወይ ትግራይ 450 ወፅሕ ለለ ሊትሮ ማለት እዩ ሕብረተሰብ እንደገና መንግስቲ ሰራሕተኛ ነው ካፍታሊው ልማዕረግ ካሽ ስኢኑ ትራንስፖርት ልኸደሉ መንገድ ትራንስፖርት እግር ልጓዓዘሉ ሰዓት ይኾን ዘሎ ማለት እዩ ምክንያቱ ፌደራል መንግስቲ ትልግቦ ናይ ትግራይ በጀት ታልግበና ማለት እዩ ምሳሌ ድጎማ ላካፈላ ለትግራይ ታትምልከቶ ክሰደላ ኣለዎ መንግስቲ ፌደራልም ልቦና ኣስፊሑ ነዳዲ ድዩ በጀትና ድዩ ትዝግበና ዘይምልከተና ጠይቕና ይንፈልጢ ትዝምልከተና ግን بسلام حتونا كملس يلاو ناي تقرأ إذا لا مفتحيت حنتن يا وحداتنا بوحداتنا حدنتنا انتست إمنا طرحنا نكلهم سعرا نخل حدا خوينا لمعاتنا نسالت سلامنا نسفن استفانا قالوا وقراتنا نخملسو تقرأ دك أخطأ كبلوا أي حميخون تسلميخون عد خيف لنا مالتي ما أخلك تقرأ تغير كل جزء تعواتي إخا ኣብ ትግራይ ብዝተነበረ ክልከላን ተፈጢሩ ብዘሎ ስጋኣት ፀጥታን መንቀሳቐሲ ኢንዱስትሪ ሆቴልን ቱሪዝምን ባይታ ዘቢጡ ክብል ማሕበር ሶማያ ሆቴልን ቱሪዝምን ትግራይ ኣፍሊጡ ገነት ካሕሳይ ወዳቱላ ወናን ሆቴል ኢዛና ሳይዛና ውቅሮ አይተ ካሕሳያት ባህን ማናጀር ሆቴል ዲያስፖራ አይታ ማሃስከዶምን ዝሓሸ ሆቴል ወኒኖም ኣብ ጽቡቕ ምንቅስቃስ ከም ዝጸንሑ ብምግላጽ ኣብ ዝሕዝ እዋን ምንቅስቃስ ስራሕቶም ከም ዝተዘሓሐለ ይሕብሩ ፎሬነር ንመጽእ ሰብ የለን ካብ ደገል መጽሰትለ ኣንሕና ቤዚካሊ ንሰርሐለለ ኣውዚ ደሎ ምስቲ ናይ ቤተክርስትያናት ናይ ኢንዱስትሪ ማለት ናቱ تاين بالله توريزم نولنا تتحاحز سلالخونا مسنا يقرعلت أمنا تتحاحز حزي من منوت يلا ندادي يلا ياو تسرفيسنا تطويل يدارجا موالي كعلنا حدث ندادي بلوسه خاطري ناي شغط مسرته وقلقلتنا كله زي كاستمر بعلونا متفق بحري كايد لنا بتعمي أفيك تخون جورا إندستري تناتنا إندستري دبل بزح السبب بزح جاشا تدي متسيكا تنكاس عصيت خالي تو ترانسبورتيشن دفترة نجار عبيد صلوا فاتيرنا وزو هوتيل كنسرح كأنن لمنتاي ترانسبورت اندحر دي اللي خوينو مقاشا يمتسي كل نجار يعزو كلاي بزوزين بالمتس نجار نحن عبيد تتصنى بصحنا له ኣብ ትሕቲኦም ንብዙሓት መናእሰይ ዕዲ ስራሕ ፈጢሮም ከም ዝነበሩ ዝገለጹ እቶም ሰብዋና ሆቴል እቲ ክልከላ በዚ እንድሕር ደኣ ቀፂሉ ህይወት ዓርሶምን ሰራሕተኛታቶምን ኣብ ሓደጋ ክወድቕ ከም ዝኽእል ስግኣቶም ገሊጾም ቅድሚ ሕጂ ካብ ዝሰራሕናዮ ኢና ደሞዝ ዝኸፍልና ኣለና ጀስ ሰርቪስና ብሎክ ላይ ምግባር ይምበር ብጣዕሚ ኣብ ኣቸጋሪ ኩነታት ኣለና ብከምዚ እንድሕር ንቐፅል ኮይኑ ወይ ያው ክሳዕ መዕጻይ نوصح سقم تكنوصح هنا نبل يتاين لنا احنا خصاص 34 سبب لو نبز زغزازيا كوين جن نعاتهم سوينا انا دموز نخفل لنا تلتوسن ነገር ሻህኳ ሰቴልካቶ መጽኢኻ ነቲ ካስተመር ካ ተሐጉስ ድሕር መብራህቲ ጠፊያ ኮይና አጋጣሚ ጀነሬተር ክትውልዕለካ ጀነሬተር ኸይኑልዕኻ 500 600 700 ሂብካ ገዚኻ ሊትሮ ጀነሬተር ምስትምዕባዩ بزح برامين يلود سلام كفتر تنا بريتوريا ناب وعلي كتجورينا نام جمرة دليتنا ستتساقي لخوينو ياو تمسرتاوي نجارات كفتح يوم يندزن ياو نحنا لسه رح نصرحنا لنا تحسب نجاب دحري وعلي بريتوريا بتنتصاري زحاشة من نقاح اندستري هوتيل توريزم كمسر عايز زخاخرو بريزيدنت محبر سمويا هوتيل توريزم تجراي آيت تجابو كيروس حزي بزلوك الكلام سقات تتان من قصقاس دو تافت يرويلهم من قصقاس ناي توريزم نايدق ناي وش تعدي تنا بوليتيكا خلنا تتبع اللي عنده سلزلو أجايش كن قصقاس يخالي
تزولنا وستوش تعدكواس كحدا خاتمة لا حدا خاتمة كحدا إندستري لفت حدا إندستري اللي منقصقص نداي البحر سزيلة دا almost تطول ولا ساعتين يحزي أفتح محور سوا عبي منقصقص عبينا يكون مزعم تخفت الإندستري ديتنا هوتيل توريزم إندستري حزقن almost ملو بزبها الدرجة ودي قيل الله أبز حز أقوان ناب تجراي زاتو وزاتنيان إنفسترن أي رأين زبالو توما بريزيدنت بزدما تجراي كاب إندستري هوتيل توريزم اترخبو أتوت ناب بادو موريدو مهلاو أملاقيتهم دحري وعلي بريتيرال توصلنا من قصاص حتى رأيونه نجرجن توتت كم معلت لما معلت لاو زيرو ليفل يوريد له تين إحنا أكل إثيوبيا أنا لنا أكل إثيوبيا حسكا زوجنا دم أدلي بحال نجارات لي تجراي لهم الكتوة كله منقص إثيوبيا دقف وهاي الجبا أب عصر تغلطة طبيعتات ورد سعرتي كاب بنك عالم بسترخبة لعلي 360 مليون برس تسرحوا حوالي 220 كلتن بروجكت تمرتي ماينت عنان كم تمرقوا بيت صحفة داق محوية هنسة تقرأ جليسو نبرتي وردا سحارتي استقبل لهم هنسة بروجكت بمسكان زي تمالو مسيرة المعاتاتون بغط سألنا تكسرحوا لهم حاجتهم اللو هفتاي بهرة كم صعب وادي ولو بمتحوار بيت صحفة داق محوية هنسة تقرأ مينستر فاينانسن كاب بنك عالم بسترخبة جنزب أبع 10 تغلطة أبياتات وردا سحارتي بروجكتات ماي تمرتن تعنان بالعلي كل 264 مليون بر تسريحهم تمرقهم نبركز ولا عمتات حطو محبراون مسرة المعاتن تنك سناي من محدار كوينو خمس أنحز جلسو نبرتي وردات حرتي ببيت صحفة داق محوية هنساتن تقراي استقبر اللهم هنسات مسرة المعاتن محبراو قلقالتن أمسكينهم سنجوا مسحيت مستوى يلم هرنا يرزو تصاون تزي حزق الصريح النازل لو بلوكين بتعميك مسجان لقبائي بنك عالم ولا ما سيس بتعميك مسجان لقبائه صرير ولا بلوكات أربعة بلوك قبل خذ تحيد تمرتيات للاتا تسريح لنا أيو أبدا أسلم مهارنا تصاون تقولعو ياو كابداس وصيام لا كلاسيات اللو مالتيو أو صفوتو نحور السب دليت مسارات الجبرة بعدت حورة السب عدم تختلوا قميتيو ومبر زي ولو الحمد لا تمهار صنيحهم يوم أو زخز حطات زدول يطات مليس على مالتيو مليس ملو بتعمينا أن مسجن بروجكت زيجن سمعني على حادي مستمع إذا أكل سجين النايو تبي تمرت تهاني سنبر ومبر زبهال يولي تمهارو أبداس كوينهم تمرتهم يكتاتلو خمس نبرو زجلسو رأس ممهران تمهارون تنستهانس أبيات تمرتي بات بروجكت استقبر لهم هنسات بمسكان قربنا وتتمرت خبر لهم دما حاتيتهم شو عتبي تمهار لنا زرو نمي السمين الأكل تمهراي بشفت جرنا صقم تفتحنا له أزيك قليل نجار يخونن شو عمت شو منت عمت وهي ليلنا نفتح لي زيركو زنارة أو صح مش تورحي بصفتن بصريتن تسريحو أوزي موقعون أقول قلت موصحو يقنيلنا سألعون عارف الليو تستمار يخل نبرة وتعذر ونوزي عارف ومبرتي ترفات قاصيلو بمولو عندي دول تروح تريفي معناتي بيت مرتزي كسر حز جبرلنا 3R بروجكت بطعمي يقنيلنا كابداس نيرنا لاف كلاسينا خلص سيجرنا نينا بطعمينا أنا مسجن ومبارات متحفات كن حق ندلي صريحنا ذا اللي بتمرت بطعم طبقي كابد نورنا يدرو لا شجرنا لنا حزون كشا ولاكس كعسرة كسرحنا وندلينا أبيات تمرت تجراي زلعل عنوات بتسحي زبالو وانا محداري زوادو مرا أي تكلال حجازي أبتعنا ماين تمرتن ورداس حارتي هنسات كم استسالتن أب زوادو مرا تجراي زركوا قطر وردات دما استفلالي سرحتي مسرة المعاتي سالت خمزلو أبريهم بيت مرتات مدافع كتكلو بيت مرتات كالي نتي تمهراي سنة مرؤز ودي نجارات كسرحنا تسرح مصيل حزقن كازو سيلو زي مسرت غيرو زك سرح ناب لمعات ناب تمرتي ناب مرمر كاتو زم قلع زيوم ناي صباح فرقيوم نعاهم ولدين عنا نخلا كتكو زخلو قلع سلا زخونو قصر حدا او زيوم نحن نسرح زغبنا كم وردا ما 30 ناب 10800 تمهرايس بخلت شفت او صوري كلاسي مهارلو مالتي تمساسالي 10 حدا زخونو ناي ماي تكالات تزي تغاغيه كالتون تمساسالي سلازي خمزيوم زولو عدلات موزح حز غزيه حلاف بيت صحفة داق محوية هنساتن تقراي انجينير تيدروس قبرز جابير اب تقراي لعلي 16 ورداتات بز بروجكت تربحتي إنا خونا خمزلوان او وردا سحارتي اب 10 أبياتات هنسات بيت تمرتي ماين تعنان بالعلي كل 264 مليون برتهانيصوم كم استمرقوا قليصوم بقطالنا دما زي تمالو مسرة المعاد دقف كقبري لهم اب زوبا دو مبرق دمو بز بروجكتن بخالوت بروجكتاتن اب 5 وردات نسرح زلنا لعلي 650 مليون
ፕሮጀክት ቀሪጽና ተፈላለየ ናይ ጥዕና ናይ ማይ ናይ ትምህርቲ ስራሕቲ ምስ ናይ ክልል ስትሪንግ ኮሚቴ እዚ ፕሮጀክት ከመይ ይኸይድሎ ኢሉ በብእዋኑ እንዳመርሐ እንዳገምገመ እንዳ በአግባቡ ክፍጸም ኩሉ ጉድዩ ተጻዊት እዩ ገንዘብ ሚኒስተርም ዋላ እኳ ሓላፍ ዘላፍ እንተሃለዎ እቲ ፕሮጀክት በአግባቡ ንክፍጸም ኣብ ጎንና ተሰሊፎም ኣብ ዝሰርሑ ዘሎ ዘየማ ተማልኡ ጉዳያት ኣለዉ ኣብ ቤት ትምህርቲ ወናብር ዘይብሉ ጉዳያት ኣሎ ናይ ኣምቡላንስ ዕድጊትኒ ናይ ማይ ኣቑሑታትም ዝመጹ ኣለዉ እዚኣቶም ኣብ ቀጻሊ ነዚ ወረዳ ዝም ይኹን ነቶም ካልኦት ወረዳት ድጋፍ ክግበር እዩ እቶም ተሃኒጾም ዘለዉ ፕሮጀክት ልምዓት ናብ ተግባር ንኸይኣቱ ድማ ኣብ ዝሕዚ እዋን ዘሎ ክልከላ መሃያ መምህራንን ሰራሕተኛ መንግስትን እንቅፋት ከም ዝኾኖም ነበርቲ ወረዳ ሰሓርቲ ሓቢሮም ሓፈሻዊ ሆስፒታል ኩሓ ብምትሕባር ቢሮ ጥዕና ትግራይን ትካል ገባር ሰናይ ሂማልያን ካታራክትን ናፃ ወፍሪ መጥባሕቲ ሕክምና ሞራ ዓይኒ ካብ መጋቢት 23 ክሳብ 27 2018 ዓ.ም ኣብ ሓፈሻዊ ሆስፒታል ዓዲግራት ከም ዘሳለጥ ገሊጹ ሸዊት ሙሉዓለም ተወሳኺ ሒዛትልና ኣላ ብምትሕብባር ሓፈሻዊ ሆስፒታል ኩሓ ቢሮ ጥዕና ትግራይን ሂማልያ ካትራክ ዝተባሃለ ትካል ገባር ሰናይን ንመበል ካልኣይ ግዜ ካብ ዞባታት ምብራቕን ማእኸልን ዝተመመዩ ልዕሊ 600 ወገናት ካብ መጋቢት 23 ክሳብ 27 2018 ዓ.ም ነፃ ወፍሪ ሕክምና መጥባሕቲ ሞራ ዓይኒ ኣብ ሓፈሻዊ ሆስፒታል ዓዲግራት ከም ዝሳለጥ ኣካይዲ ስራሕ ሓፈሻዊ ሆስፒታል ኩሓ ኣይተመረሳ ገብረስላሴ ይገልጹ ካብ ዞባ ምብራቕን ማእኸልን ዝመጹ ተጠቀምቲ ዝኾኑ ሕብረተሰብ ንልዕሊ 600 ክንሰርሕ ኣቂድና ኣለና በዚ መሰረቱ ሙሉእ ምድላዋትና ወዲና ኣለና ማለት ስለዚ ካብ ዕለት 23 ክሳብ 27 ነው ዘሎ ግዜ ማለት እዩ ኣብተን ዝተጠቐሳ ክልተ ዞባታት ማእኸልን ምብራቕን ዘሎ ሕብረተሰብና ሓደ ብቆፀሮ መልክዕ ተዓደመ ብኻልኣይ ደረጃ እንደገና ካብ ዝኽልም መዓልቲ ሚድያ ዘፈለጥናሉ ዕለት ጀሚሩ ኣብ ዓዲግራት ሆስፒታል እናተመዝገበ እናተመርመረ ማለት እዩ ናይ ተዕድል ተጠቃሚ ኮይና ጻብዕና ነቀረ ማለት እዩ ኣብ 2026 ኣቆጻጸር ኣውሮፓውያን 5 ግዜ ነፃ ወፍሪ መጥባሕቲ ሕክምና ሞራ ዓይኒ ንምስላጥ ትልሚ ከም ዝተሓዘ ዝገለጹ ኣይተመረሳ ኣብ ሆስፒታል ዓዲግራት ንዝግበር ወፍሪ ምድላዋት ከም ዝተወገነ ይረድኡ ስብሒ ዓይኑ ዘለከልና ከይኾንስ ናይ ምርኣይ ጸገም ዘለዎ ሰብ ብሙሉ ላፍቲ ስክሪን ዝግበረሉ ኤሪያታት ተኸይዱ ስክሪን ይገብር ማለት ለምሳሌ ለዚ ስራሕ እዚ ንምስራሕ قدم حدا ورح بيلنا أنا جميرنا تناي سكريني موبلايزيشن إننا ما يسرحت مالتي أفتن تتقصى كل التزواتات كهوسبيتالنا مالتي أخرج خونا حيل سب أنت حتوريدو ببوردو مسز ملكتهم سوات أكلات نايت عنا سوات نايزوا محاورة وقديات بمخان مالتي سم بزمرزو خباب بزمرزو ناوز ملكتهم بوتا خيرنا حرات سموزيو إنما ما يسرحتنا سرحنا تنهلنا سوز كل زي ودينا أنا خزي لافتنا مودات معرف ناي متوحتي سرحتنا كاب 23 كشاب 27 أتينا زلنا مالتي توفر حكمنا عيني وصاتاتو كم دشفن دما يحبرون ناي ترانسبورت ناي مدوي ناي حكمنا بقى تقلالي مولو بمولو من معايا توصا خمسة يقولوا زلوا وصاتات እንደገና በትትካል ዝሽፈን ሆነ ሓፈሻዊ ሆስፒታል ኩሓ ምስ ቢሮ ጥዕና ትግራይን ሂማልያ ካትራክ ዝተባሃለ ትካል ገባር ሰናይን ብምትሕባር ኣብ ውሽጢ 19 ዓመታት ንልዕሊ 77,000 ወገናት ነፃ ወፍሪ መጥባሕቲ ሞራ ዓይኒ ከም ዝሃበ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የመላኽት ማሕበር ልምዓት ገዳም ኣብርሃ ዋጽባሃን ከባቢያን መንግስቲን ዘይበጽሐሎም ማሕበር ቁጠባዊ ጸገማት ነበርቲ ወረዳ ክልተውልዓሎን ከባቢያን ንምፍታሕ ከም ትሰርሕ ሓቢራ እታ ማሕበር ነዚ ገለጸት ኣብ ከተማ ውቕሮ ዘካየደቶ መስራታይ ጉባኤ እዩ ገነት ካሕሳይ ዋዲዳቶላ مسراتي قبائي محبر لمعات قدام أبرها وأصبحان كل تولعلون حدش حق دنبي بمطلقن أمرار حب مبراتن تزازيمو بشم قدام أبرها وأصبحان كبابيان بزحات ودابتات كمتصن حزبره أبومبر إتا محبر ممر كفرم أصبحا إذن ودابتات ناب حدا كترنفو بمقبار إت مسراتي قبائي كمستسالت يحبرو أب مقالة حدا محبر نيرو أب الديساواز تتعيشا حدا محبر نيرو أو قرون نيرو سلازي زين كالت نقصاتون فقد ولا زيتو هاون زنك أساقسا نيرن زين نايلوم عنتي كلن بحد لو زي تتأميرانيين حد خوينن تنايون بحد حيل فترنا خن كدي نايلنيين حدش تي مسرتها قواعي كايدن حدش نايتشم نايت محورون مريضن
ኣብ ወረዳ ክልተ ውላዕሎን ከባቢኣን ብርክት ዝበሉ ሃይማኖታውን ታሪኻውን ቦታታት ከም ዘለው ዝገለጹ እቶም ኣቦ ወንበር እዚ ፍልፍል ኣታው ክኾንን መንግስቲ ዘይበጽሓሎም ማሕበረ ቁጠባዊ ጸገማት እቲ ማሕበረሰብ ንምፍታሕ ማሕበሮም ከም እትሰርሕ ገሊጾም ኣብቲ ቤት ቱሪዝም ማእኸል በቲ መስሕብ ቱሪዝም ንኽዓቢ ኣብ ካልኦት ኣፍቶም ናይ ካልኦት ማሕበረሰባዊ ዘለው ለውጥታት ንምልዋጥ ዓቕሚ መናእሰያት ምልዋጥ ናይ ሕርሻ ስራሕቲ ብዝዘመነ መልክዒ ውፅኢታዊ ኮይኑ ኣብኡ እቲ ማሕበር ኢዱ ኣትዩ ክሰርሕን እቲ ማሕበረሰብ ከዓ ተጠቃሚ ክኸውንን ዝብሉ ኣብቲ ናይ ገዳመ ወርሃ ፀሃ ታሪኻዊ ቦታ ምዃኑ ከዓ ልክዕ ከምቲ ታሪኹ ኣብ ዩኔስኮ ክምዝገብ እዚ ማሕበር እዚ ምስ ዝምልከቶም ኣካላት እናተራዳድአ ካብኡ ዝሕለ ኩሉ ሓሳብ ፍልጠት ተወዲኡ እናቕረበ ክሰርሕ እዩ ተወለድቲ ክልተ ውላዕሎን ከባቢኣን ንዘረኣይዎ ውዳበ ዝነኣዱ ምክትል ኣመሓዳሪ ወረዳ ክልተ ውላዕሎ ኣይተ ሃይላይ ገብረ እግዚአብሔር ከም ወረዳ ዘድልዩ ድጋፍ ንምግባር ድሉም ምዃኑ ኣረጋጊጾም ኣብ ድጋፋትኩምን ሓገዛትኩም ግን መልክዕ ብዘለዎ ደረጃን ሕጋዊ ስርዓቱ ዝተኸተለን ኣካይዳ ከይድኩም መንግስትኩም እውን ወረዳ ክልተ ውላዕሎ እውን ምሳኹም ኮይና ዝኸኣልናዮ መጠን ኣብ ጎንኹም ኮይና ናይ ህዝቢ ምልዕዓል ይኹን ናይቲ ማሕበር ሰዋና ኮይና ንሕና እውን ከም እንወስዶ ብዚ ኣጋጣሚ ያው ነዘው ዘሎ ማሕበር ክብሪ ክንህብ እንደልሞ ኣብ ሰሜን ኣሜሪካ ካሊፎርኒያ ሃመረኖህ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስትያን ትግራይ ካብ ዝርከቡ ተጋሩን ፈተውቲ ህዝቢ ትግራይ ዝተላኸ 1.4 ሚልዮን ብር ብምኽንያት በዓል ትንሳኤ 2018 ዓ.ም ኣብ ከተማ ኣኽሱም ንዝርከቡ ልዕሊ 480 ተመዛበልቲ ዞባ ምዕራብ ትግራይን ኣብ ዝኸፍአ ፀገም መነባብሮ ንዝርከቡ ኣረጋውያን ጉዳኣት ኣካልን መራሕቲ ስድራን ደቂ ኣንስትዮን ከተማ ኣኽሱም ነፍሲ ወከፎም 3000 ብር ከም ዝተዋሃቡ ሊቀ ጳጳስ ሃገረ ስብከት ኣውስትራልያን ኒውዚላንድን ኣባል ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስትያን ትግራይ ብፁዕ ኣቡነ ሰላማ ገሊጾም ተመዛበልቲ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ዝሕዚ እዋን ዘለዎም ፀገም ኩሉ ተረዲኡ ክድግፍ ከም ዝግባእን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ይኹን ኣብ ወፃእ ዝርከቡ ተጋሩን ፈተውቲ ትግራይን ዝጀመርዎ ሓገዝ ብምጥንኻር ህይወት ወገናት ንምድሓን ኣብ ዝግበር ምንቅስቓስ እጃሞም ኮፊውን ኣቡነ ሰላማ ፀዊዖም ሓላፊ ዘፈር ጉዳይ ሰራሕተኛታትን ተሳትፎን ተጠቃምነት ሕብረተሰብን ኣይተ ወልደ ገብርኤል ተወልደ ብግዶም መንበረ ሰላማ ተመዛበልትን ዝተጸገሙ ወገናትን ንምሕጋዝ ይገብሮን ዘሎ ምንቅስቓስ ኣጠናኺሩ ክቐጽለሉ ተላብዮም ከም ጸብጻብ መሳርትና ፍሳህ መዝገበ كبرات تملكتنا كابزي بمسعاب زينات بيزنسنا كان نقرب لكم هافتو قبري كقرب لنا هنا وكسقركم يمسكن تسفازجي سلام تعنا باللي صغوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حزة قريبة لكم مكتتالكم عديمة فلمان زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريكا ريل استيت ملكتو تخطاتي نحن ملس ናይ ቢዝነስ ዜና ስፖንሰር ሆርን ኣፍሪካ ሪል ስቴት ኣብ ከተማ መቐለ ንናብራብ ዝምችው ዓይኒ ቦታ ኣብ ከባቢ ዳዕሮን ንመንበሪ ኣባይትን ንግድን ዝውዕል በዓል 15 ደብሪ ህንፃ ኣብ ምስራሕ ይርከብ ኣማራጺ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ጀነሬተር ዝተገጠመሎም ኣተኣማማኒ ማይከርሰ ምድሪ ፓርኪንግ መኻይን ንማሕበራዊ ጉዳያት ዘድልዩ ቦታታትን ዘካተቱን ደረጃኦም ዝሓለው ገዛውቲ ብ15 ሚእታዊ ቅድመ ክፍሊት ጥራይ ወነንቲ መንበሪ ኣባይትን ንግድን ይኾኖም ሆርን ኣፍሪካ ሪል ስቴት نسبونسرنا هورن أفريكا ريل استيت أزينانا نمسكن يونيفرسيتي عدغرات نمرمرن محبر سباو قلقالوتن زوعلا آليت على حمس أباب متتتاو نسرحتنياتات يونيفرسيتي صبا يكفافل كمزلو فليتوم بقصال دما ننبرتي تا كتما أقربوت صبا نمها بيسرح كمزلو فليتو ياسو برها توسخ يزولو يونيفرسيتي عدغرات نمرمرن محبر سباو قلقالوتن زوعلا عليت صبا على حم بمتتتاو نسرحتنيات يونيفرسيتي قلقالوت صبا يبا كمزلوان قبو زخونه كتتل طعنا كما زقبرلنن كإله هفت انسسات يونيفرسيتي دكتور طعمه قبريوتن حكيم انسسا ايت حدش تخلون يبرهو نا 10 شمونته زخونه خفت له انا تحلبت شوعت له تا حانت لحمي ياو مرط زريان زين نا قبت 9% اكابي بلل
ካብ ሓንቲ 22 ሊትሮ ሕለብ ስጋዕ 70 ሊትሮ ንዕዳጋ ነቕርብ ንዕዳጋ ነቕርበሉ ዳኣ ነቲ መንግስቲ ሰራሕተኛ ነቲ መምሪ ብብዝሓ ዝተፈላለዩ ናይ ሕክምና ስራሕቲና ነካይድ ሓመማ محكم ويكا كي حمامان هلاون ناي مكلخر سراحتينا نكايد مالتي سلازي او توانا سرحنا اب قدم محمامنون كوهاو زغبونا كتابه عينتا تهدي اقدمنا كنهبن كاو انكي زخونه ناي حمام ملكت ترايون قدمنا موت مدرغان ناي حكمنا سراحتنا نكايد مالتي أتنا لحم إن مرمر نخيد ممهار مستمهرن محبر سباو قلقالوتن كما زعلان أتزحلب سباد ما نسرحتنيا أتي يونيفرسيتي بزنك يواقع كرك بيقبر كما زلو دكتور طعمن أيت حدشن يقلسو ناوست ختماتاتون نتصفحفاق غاديو ناتو اللي بنصاب بناي حافت مدلاب بناي دورو ارباطا بعصا نا حز جمرنا يقن ناي دورو ناي لحم نينا جمرنا زلنا كاوزن دحر زلوا كلن أوز تولدين كاوزي أجمر كازلو كابز النيو زلوا قاع أو تقدم إلى أنت جزالنا يعني. السفير بزخنا واقع يزقرب ياو كوميتو زوها كون قص على جن السطر حذي كونستي أبزو خاف زل محور سوون تتكمين وقاري تعلمه هزن أجت أم تريون زلهم وحداتين دحارجن تإكسبانشنو قم تريون زلهم يتو تهنس أمالتي تن إنسان مستقبلا مستوسخة نز محور سوون نز خاف زل محور سو يتو وانا استاي فير بزخنا تتقامن مغاري مالتي ابت ماخل ني غلغالوت مرمرن انقوخ زودقان 120 استفلالي عالتات دراو كم زلوا تمرماري هافت انسسا يونيفرسيتي عدغرات دكتور ولدغريما كيداي ارديوم ات كبابي بابزحه بلز ركبلو بمخانو ات قلات بلس ني غلغالوت مغبي دراو زعللون اب مغبي اتن دراو زلو وسخواغا نمنكاي بمعلام مرمر يغبر كم زلو دما اتوم تمرماري يبرهو حزي عدنا بعين ايكونوميكس يكون ريسيرش صراحه هذا أنا جن بعيني إيكونوميكس يا ريسيرش صار حصل لهم كندي إيكونوميكس حانتم قاعد خطوة دقسي كندي قرش وديا سلز زي أم استرحنا متشرشة زي أم نتحرس تايكون نقرأنا زي أوجز هوسيركا مكر رهنا لنا زي مكيرو أطرافي تندحر كوينا ياويت كمل لا ماتي تبعوي أنت أيوه حزي بجودرها أو عداجة حزي تشعتش قرش نخون تالوس حلو حزي زي عداجة نهري ناي بجودرها نهري نسون الناس يتي مرمرنا نصرح زلنا مات بانك أواشن محبر حبرت سرح عقوان لقحن وللان بفاينانسن تكنولوجينا حبير كان مسرح زخل سند سمم عنت تفراري مم أتي سند سمم عنت حبرت سبب تحت متن ولد زحش عدل لقح كم زفتر دما تجلسو نتصبصب تعدل دانيو يوردانس جبر سلاسي كم ساق تاروي بانكي آواشن محبر حبرت سرح عقارن لقحن وللان حبير كان مسرح زخل سند سمم عنا التفراريمم بانك آواشا بمحبر سب نقدن مناسين زلو حصرة فاينانس نمكلالي يسرح كم زلو زقلتو دايركتر بانك آواش ديستريكت سمين ايت محاربرها از سمم عنت بفاينانسن تكنولوجي نمتحقاز زعل ميلهم آواش بانكي بحز جزي بوليسي قرصو مس لقحن عقاراتن حبرت سرح محبرات كمون مستفلاليا ناي فاينانس تكالات عم مسرح يدرجني كور بانكينج سيستم دي حبر السرح محبرات دتقم بدنعسه ولد مدبنيا بدخونه ناي بانك اغلغلوت لهذا دحشه ناي فاينانس اقربوت لهذا يدركب لمناسياتنا اب نقد مجمار دنهيو ناي حبر السب كفالات ناي لقاح عدل كغنيو ديخلو بعقارن لقاحن حبر السرح محبرات عبلو دزومو تحتهم دنهي وجناتاتنا دابل على درجة كبس حلو دخولو ناي فاينانس اقربوت لمقرابي توانا علامة محبر حبرت سرح عقارن لقحن ولا محبر قطبا وصقمات ابالاتان مفتاح بتخرات تسرح كم زلا زحبرو ابومبر بوردتا محبر ايتا اين عالم قبر املاخ مس بانكي اواش تفرم سممعنت فاينانس عقمين معباين نعماويل زحش قلقالوت لقحن مهابن زحجز كم زخونه قليصم ولا عقارن لقحن كابتمسرج جميراك ساهزي اب كللنا زقاطم زلو كلهم ايكونومياوي محبراوي إيكونومياون بالدهوتات بمتصوار نتو باستفلالي تصقمات ساق زلو محبر سبنان آبالاتنان ناي لقاحن استفلالي دقافات بمقبار تصقمات أم مفتاح دقاف تزلا محبريا نعبالاتها زحشة قلقالة اللقاح ترخبولو اتخيل بكل مدى قلقالة أوها بقى نمزمان علمنا نقور زلنا وعلي مخوان بمحبار زو علزي تولونا تقبار بمتاو تصقم آبالاتنا نمفتاح حبراوي ربرب كم زد لنا بمقلات سناي ناي وعلن ناي سرحن جيزي استساخع وعلن كخونلنا بشيم ولا لعقوار اللقحن
خجلز يفتو أبتي سنسرعة سممعنة استرخبو أتحواباري حبرة سرح محبرات كفل كتما قداماي ويانا أيتسي ساي موجة أبز حزوان أبي حبرة سرح محبرات زقات أمزلو حسرة فاينانس نمكلال مس بانكتات تحوابير كام سرح وسان كام زخونا أغنزيوم فاينانس تكالات تحوابيرن تأساسيرن دحر نتي حزقت يمولو أفتي social crisis ولات finance crisis حويرن مس بانكتات تأساسيرن دحلي سرحة خوينن ورقاتو كعبي أواش بانك دما بعقمي بتكنولوجي بكل نجار بفاينانس عويس للخونة لأنا حبر سرعة محبرات أدفانتيجي مالتي سلازلوم لقبر سمعنت أمونغو خلتيوم كنا فاينانس أجمنا نفتحلو حيرنا نسرحلو عدلات للخونة ولا عقارن القحن عوي عدليو حبرة سرح محبرات عدل سرح نمفتارن تسقم حبرة سب نمكلالن عزوز ترى يتصاوتا كم زلوا دما أبتوان تحبيرو زغوركم من تملكتنا حزد ما كنتات شرفوز عزر سرقان قتكتاتو ليك انقدكم سلام كبرات تملكتنا ابناي موداتا زيناتات معرف زيناتاتنا وصحنا لنا كابزي بمسعاب زيناتات سبورتنا كنقرب يوحنس شبر كقربلنا ناوكس قرب سلام دحنا وعلكم زيناتات سبورت تلفزيون تግራይ እዚ ሰዓት ሒዘልኩም ቀሪበ ኣለኹ ሰናይ ምክታል ተሳታፊት ካልኣይ ዲቪዥን ዋንጫ መሰቦ ምዕራብ ትግራይ ብሰንኪ ሕፅረት ባጀት ቅድሚ ምፍራሳ ኣባላት ብፅሑልና ሓቲቶም ምስ ድልየቶምን ተወግስዖምን ሰዓን መሰረታዊ መሳለጥያ ጎበልቢ ዝኾነ ተፃወቲ ጋንታ ደገፍ ጠሊቦም ብርሃነ በየነ ብዝርዝር ኣለዎ ብሰንኪ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝተወልዐ ኩናት ካብ መረበቶም ዝተመዛበሉ ሰገናት ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ጠንካራ ጋንታ ምዕራብ ትግራይ ብምምስራት ኣብ ቀዳማይ ዲቪዥን ጽቡቕ ምንቅስቓስ ዝገበሩ ኮይኖም ሎማ ዓመት እውን ዝተፈላለዩ ፀገማት ተፃዊሮም ኣብ ውድድር ይሳተፉ ምህላዎም ይገልጹ ዕወታት ንምዃን ሕጂ ንፃሪና ዘለና ንንቀሳቐስ ኢና ዘለና ንሰርሕ ኢና ዘለና ካብ ዝለዓለ ከዓኒ ውጤትና ካብ ዝለዓለ ከዓ ጽቡቕ ክንበፅሕ እንደሊ ዓም ዝነበረና ዓቕሚ ዓም ዝነበረና ታለንት ዓም ዝነበረና ዓርሲ ተወገስነት ብጣዕሚ ደስ ዝብል ነይሩ ሙሉእ ለዛም መቐለ ሙሉእ ዝፈልጦ ካብ ዝነበረና መቐለ ዞን بدرجة متن ساسية وتينا نابجين كاز نورنا وددر بنيشتي حد نجار فولت نهنكار تعرفنا نفيدريشن تجراي بزجبرنا ناي ناس دقف قبل بي كم سبورتيا قبل بخمس كنا يدلي قانتا كوعس أجري معراب تجراي بسنك حسرة بجت نقط فرس أبجاف كم زحت تزاربو وتم تصوتي بركز زبالو من أسايز حقفة زاقانتان خيط بتاعتن كل حبر السب دقاف قبر الله يسوعون بسنك نيشتي كرشي بسنك ناي ماتريال أم بتن يتقانتازي بتعمل تداخيمس بقى إيدي بقى إيدي هي اللي هو زول كانت إني تدقافهم أي فلينا مسانا خاينهم سونك حجزنا كم زلهم كنا لابو ندلي تذكرنا ذنور دقاف نامسجنا حجك عقد سألك خوني ندلي تاغانتا بسنك زقات أما حضرت فاينانس لما عملت تداخيم مهلاز جلس مكتل أصلتان تاغانتا جرمي على مايو يخون مبار تصاوتي تسأجم تصاويرهم نوسي تاونت تاغانتا يسرح مهلاهم يزارب نخل عوتون تنكرنا نسرح لنا صبوني رفتي قدام ديفيجن زحفه صبوي تصاوتني يروم صبوا استواطني يرو صبو تاشمتات يبركت لنا يروح حجي كنت في إني السنة السنة غير كله كانت نمعرها بملكتني إزوله كله نخ زجاجلنا إذ الله
እቶም ተጻወቲ ከይባታቶኑን እታ ጋንታ ድማ ከይትፈረስን ብዘለዎም ኩሉ ብሉጽ ውጽኢት ብምዝጋብን ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ንምሕላፍ ከም ዝጽዕሩ ዝገለጸ ድማ ዋና ኣሰልጣኒ እታ ጋንታ ፍትሃ ነገስ ሽሻ እዩ። ያው ከም ናይ ዓሚ ወላተ ዘይኮነ ምስቲ ዘሎ ጸገም ጓኒፍና ዘለና ምስ ናይ ሕንጻጽ ከለ ኣቢልና ግን ሞራልና ዝሓሸ መልክዑ ኣዘጋጅና ኣትናና ጽቡቕ ውድድር ይንሄ ኣብ ጽቡቕ ደረጃ ውነይ ኣለና ምቅድ ዝሓዝደ መጀመርያ ያው ፍቲ ምድብ ምእታው እዩ ማት 10 ጋንታ ያኔዋ 5 ክሓልፋ ከም ቀዳማይ ኮንካ ከም ካልኣይ ኮንካ ንምእታው እዩ ዕላማና መጀመርያ ግን በቃ ዝጋንታ እዚ ኣጆኹም ኢሎም መጎንና ኮይኖም ፎቶት ስፖርቲ ተወለድቲ ምዕራብ ትግራይ ከም ትግራይ ሙሉእ ኣብ ኢትዮጵያ ውሽጥ ዘለው ተጋሩ ኮይኖም ኣጆኹም ኢሎም ሓቦን ዝሃወኑ ስፖርተኛ እዚ ብጣዕሚ ከመስግን ደሊ ካብ ስፖርት ኮሚሽን ቀፂሉ ማለት እዩ ካብኡ ሕጂ ግን ኣብ ምፍራስ ስለዘኔ ኣብ ምብታን ስለዘኔ ንዝጋንታ እዚ ዝካኣለኩም ሓጉዝና እዩ ዝላነ በቃ ዝካኣለኩም ሓጉዝና ሞናቱ ስፖርተኛ እዚ እንድሕር ተወታቲኑ ኣበይ ከም ዝውዕል ወጣዚስ ንማንኛውም መንእሰይ ንማንኛውም ዓዊ ሰብ ዝርድእ ሰብ እዩ ጀስ ኣብ ትሮማ ይኻኣቱ ኣብ ዲፕሬሽን ይኻኣቱ ኣብ ካሊእ ውሳኔ ይኹስን ኣብ ሕማቕ መንፈስ ስለ ዝኸውን ስፖርተኛ እዚ ጀስ ሰፖርት ይደሊ ሓገዝ ይደሊ እዩ ጋንታ ኩዕሶ እግሪ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ግጥማት ካልኣይ ዲቪዥን ዋንጫ መሰቦ ኣብ ምስታፍ ትርከብ ዳርት ማዕረቶም ካልኦት ስፖርታዊ ንጥፈታት ኣቃልቦ ዝምልከቶ ኣካል ከም ዘድልዮ ተጻዋቲት ዳርት ሳሮን ሽሻይ ሓቲታም ሓየሎም ኪሮስ ስመይ ሳሮን ሽሻይ ይበሃል ናይ ዳርት ስፖርት ተወዳዳሪት እያ ናብ ዳርት ላእቶ ኩሉ ኩዕሾ እግሪ ገለ እየ ልሙክር ነይረና ካብኡ ምስኻ ምስ ኣበይኒ እስቲ ዳርት ክሙክሮ ካብኡ ንዓኻ ትኸተለኻማ ጉያ ገለ ትጸለሞ ርግዕ ለለ ጨዋታ ስለልኾነ ተሞችኝ ኣተዮ ሓርፊ ብጣዕሚ ያው ኣብ ማት ስለለካ እውቀት ብጣዕሚ ዝሰፍሕ ምስ ለለካ ምርድዳለ ብጣዕሚ እዩ ናሰፍሕ ልኸድ ይስሃል ኣሳኽዐ የሉሎ ያው ወርቂ ከምጽየ ማለት ዝሰልጠን ኾሲ ብተግባር ከርእዮ እየ ውፅኢተይ ኢለተላዒለ ኸይደ ያው ኣሸኒፍና መጺና ሓደ እሱ ኣሳኺዕኒ ኢኹ ንይርስዑ ጨዋታ እኳ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝተገበረ ጨዋታ እዩ ያው ማለት ምስ ዓበይቲ ተጫዊታ ኣነ ብዙሕ ልምዲ ለለኒ ሃምቶም ካልኦት ይኾንኩኝ ካብኡ ግን ብልገረም ውፅኢት ማለት ፍጥን ኢላ ህንዲ ትልድለ እያ ጨዋታ ወዲእና እሱ ገሪምኒ ላዕለይ ክእለተይስ ገሪምኒ እሱ ልርሳዕ ዳርት ሃም ካልኦት ስፖርት ዝኾነ ብዙሕ ጠመተ ልግበሮ እኳ የኾነይ ኸዚ ግን ድሕና ተቐባልነት ላግኒ እንዲሉ መፅሎ ግን ኣነ ኣብዚ ክብላል ደልታይ ድዩ ማለት ኣነስ ተመሪፀ ክጫወት ከለኹ ሳሮ እንደኾነሲ ትግራይ ሒዘ ኢልኸለኹ ህዝቢ ዓዲ የወኪለ ኢልኸለኹና ትምህርቲ ሓዲገ ኩሉ ብዝልል ስፖርተኛስ መበረታትዒ ዝኾነ ነገር ተልግበረሉ እየ ዳርት ትግራይ ከዓቢ ብዙሕ ጠመተ የውሉ ኣብ ኩዕሾ ወይ ኣብ ካልእ ስለልኾነ ዳርት ለሃማቶም ኣብ ላዕለ ደረጃ ክቕመጥ እዩ ዕላማይ ክቡራት ተመልከቲ ስፖርታዊ ጸብጻባት እዚ ሰዓት ዛዚምና ኣመስጊናኩም ሰላም ዜናታት ስፖርት ዘለ ዘቕረበልና መሳርትና ዮሐንስ ተሸብር ኣመስጊና ክቡራት ተመልከቲ ቴሌቪዥን ትግራይ ነዚ ሰዓት ዝነበሩና ዜናታቱን ኣብ ዜና ክንክንበት ዜናታት ብምብራሃን ስፋዝ ጋስቤብ መለምስ ቋንቋ ኣለም ፀሓይ ሓጎስ ዝመላሱ ሙያ ስቱዲዮ ቴሌቪዥን ትግራይ ምሳኹም ፀኒሕና ንምክትታልኩም ኣመስጊና ሩሕ ግዜ